تبكي بكاء قهر على أبنائها، تقول لك أني نشوفهم يضيعوا بين يديا وما عندي ما ندير. يعني اتخذت كل الأسباب، قراتهم، صرفت عليهم، وقفت عليهم، تقول لي ديتهم يديروا رياضة، دخلتهم، لكن خلاص هي تقول وصلت إلى مرحلة ماشي اليأس، لكن ما نشوف وما نقدرش خلاص. وهناك كثير من الناس، نسأل الله عز وجل أن يصلح أبناءنا يا إخوان. والله يا خاوتي، والله الولد كي يكبر ويفسد، الله يفسد لك حياتك، يفسدها لك. صح بالك انسان دوكا كاين ناس مازال عندهم ولادهم صغار ما يحش هذا الامر، بصح كي سقسي لي كبار عليك وكبر ولادو كي يصلحهم ربي حياتك ما شاء الله تعيش مهني. واذا فسدوا، احنا رغم كل شيء ابناؤنا نحب لهم الخير، ناتي بايدي من الخير، لكن بلاء عظيم، بلاء عظيم جدا انه كان يكبروا ولادك وينحرفوا. لهذا احنا نفعل كل ما نستطيع، ذكرا وانثى، ماشي غير الاولاد، ذكورا واناثا نتكلم. فالانسان يسعى جاهدا من الصغر خاوتي، باش علاش؟ حتى اذا كبر وقدر ربي ونحارف ما تلومش روحك، تقول انا درت له كي كنت صغير، درت سعيد قريت طلعت حبت، قدر الله عز وجل. لكن ما ديرش كاين انا معايشين تانيب الضمير، يقول لك انا السبه، انا في الصغر ما درتلوش. وجه نصيحه لكل اب وزوج، عليكم بدعائين يا اخوان، زوج ادعيه والله العظيم. بصح وشنو لازم نداوم عليهم كيما الاكل والشرب، كيما كل يوم تاكل، كل يوم نقولهم، لعل الله عز وجل ان يصلح ازواجنا وان يصلح ذرياتنا. الدعاء الاول من القران والثاني من السنه. الاول ربنا هب لنا، هذا دعاء عباد الرحمن، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. هذا دعاء الصالحين في القران، ربنا خليواش، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. هذا الدعاء الاول من القران. والدعاء الثاني من السنه، كان يقوله رسول الله عليه الصلاه والسلام: اللهم الف بين قلوبنا. شفاو عليه، قولوه يا اختي، قوليه في الدار ولادك، اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. 3 كلمات، اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. دعاء لكل من اراد صلاح الزوج والزوجه وصلاح الذريه.